هنا لما كريت اوبجكت باستخدام الطريقتين دول بقى عندي راجع هنا. في الاولى لما استخدمت الكونستراكتور مود كان عندي الريفرنس اللي اسمه this هنا تشير الى الامبلوي 1، لكن هنا ما كانش عندي الريفرنس اللي اسمه this. ايه في العادي اللي بيحصل هنا جوه الفانكشن اللي اسمها الفانكشن اللي احنا استدعيناها في الريجولار مود، بغض النظر عن عندي نيو او ما عنديش. لما اقول سيف كده واعمل ريلود، الامب 1 مين الامب 1 ده ومين الامب 2، لما استخدمت الكونستراكتور مود قال لي ان ده الامبلوي، يعني اوبجكت من النوع الامبلوي. ليه؟ لان this هنا تشير الى الامبلوي، وانا في البدايه قلت له اعمل لي فاريبل او متغير جديد اسمه this، وفي النهايه قلت له ريتيرن this، يعني الراجع هنا اللي هو الامبلوي. تمام. لكن لما جيت هنا تاني قلت له اعمل لي اوبجكت، اي نعم انا قلت له هنا اعمل لي فاريبل اسمه this لو استخدمت نيو، لو ما استخدمتش نيو هشتغل بالطريقه الريجولار مش محتاج الفاريبل اللي اسمه this. هنا هيعمل اوبجكت فاضي وهيبدا يخصص البروبرتيز بتاعته وبعدين هيرجع لي الاو بي جي. ايه اللي بيحصل هنا في الكونتكست بتاع الفانكشن؟ هو بيكريت اوبجكت او بيكريت فاريبل بشكل مؤقت، وساعه ما ينتهي الاكسكيوشن بتاع الفانكشن خلاص الفاريبل ده ملوش اي لازمه، بيتمسح اساسا من الذاكره. تمام. فهنا رجع لي اوبجكت، هنا رجع لي فعلا اوبجكت، لكن هو لا ينتمي الى اي شيء، اوبجكت على الطاير. تمام. ده كان الفرق بين الطريقتين. لكن انا اتولد عندي دلوقتي حاجه جديده او ريفرنس جديد اسمه this الى ماذا يشير؟ هنا لما استخدمنا الكونستراكتور مود قال لي ان this دي كانت بتشير الى الاوبجكت او اسم الاوبجكت. في كل لغات البرمجه this بتشير الى اسم الكلاس اللي هي موجوده في الكونتكست بتاعه. الكونتكست ممكن نسميه كونتكست، ممكن نسميه سكوب، يعني المنطقه اللي هي موجوده فيها جوه مين، تبع مين. تمام او كده. انا بقى علشان افهم this الى ماذا تشير لازم اخد عندي كام حاجه. لازم اعرف يعني ايه فانكشن اكسكيوشن. انا عندي كام طريقه اعمل بيها فانكشن. لو انا قلت فانكشن ده اسمه ديكلاريشن يعني تعريف، انا بعرف عندي فانكشن جديده، والفانكشن الجديده محتاجه اسم او نيم فو. تمام. وعندي المنطقه دي بتاع راوند براكتس او البرانسيسز بدخل فيها ارجيومنت للفانكشن دي. هنا بعمل اكسكيوت لكام عمليه او اكثر، وبعد كده برجع الناتج. يا اما برجع، يا اما الفانكشن دي بتعمل شيء بتؤدي وظيفه، يا اما بترجع لي ناتج معين. انا هنا هعمل واقول له اعمل لي وظيفه. ايه هي الوظيفه بتاعتك؟ اطبع لي في الكونسول دوت لوج على سبيل المثال جمله بسيطه. بعد ما عملت ديكلاريشن لهذه الفانكشن مطلوب مني ان انا اعمل اكسكيوت. بكل بساطه بكتب فو، وطبعا لو كتبت فو بالشكل ده ما بقتش فانكشن، لكن لو كتبتها كده بقت فانكشن وبيتعمل لها اكسكيوت. لو انا كتبت كده من غير اي حاجه بقول له سيف، باجي هنا بعمل ريلود، هنا ما حصلش اي حاجه. لو جيت كده قلت له فو هيقول لي ادي الفانكشن بتاعتك اهي، دي عباره عن الاسم. تمام. وتم تعريفها، ودي الوظيفه اللي هي بتؤديها الفانكشن دي. لكن لما اقول له فو بالشكل ده اهو رجع لي الوظيفه اللي هي موجوده جواها، طبع لي في الكونسول هنا هالو ماي ستودنتس. تمام. معنى كده ان دي اول طريقه لعمل اكسكيوشن لاي فانكشن. دي هتكون عندي الميثود 1. تمام قوي. الطريقه الثانيه من طرق الفانكشن اكسكيوشن ان انا يكون عندي مثلا على سبيل المثال اوبجكت، والفانكشن دي تكون احد البروبرتيز بتاع الاوبجكت، يعني تكون موجوده جوه السياق بتاع الاوبجكت ده، جوه الكونتكست بتاع الاوبجكت، جوه السكوب بتاع الاوبجكت. يعني الطريقه الثانيه بتقول لي ان انا ممكن اعمل اكسكيوت لاي فانكشن لو هي موجوده جوه اوبجكت عن طريق استدعاء الاوبجكت ذات نفسه. يعني دي هتكون ميثود 2. الطريقه الثالثه عندي هي باستخدام الكونستراكتور او المشير. لما اقول نيو
فوق، معنى كده ان انا بستدعي الريفرنس اللي اسمه this. ساعتها الفانكشن دي هتكريت لي اوبجكت، هتكريت اوبجكت. دي الطريقة الثالثة. عندي كمان طريقة رابعة. الطريقة الرابعة دي مش هنتكلم عنها إلا لما نشرح بالتفصيل يعني إيه this. هنا أنا عندي 3 طرق معروفين لينا كلنا، أنا بستدعي بيهم أي فانكشن أو بنفذ بيهم أي فانكشن. الطريقة الرابعة هنقول يعني إيه this وبعد كده نشرح الطريقة الرابعة. الفيديو اللي جاي إن شاء الله هيكون خطوة أكثر للأمام in depth. أشوفكم إن شاء الله هناك.